السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تعلم مع مريم. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا l'orthographe la page 84 donc les graphies du son K. Après le son K. Donc ce que je sais nomme ce qui est dessiné يعني سمي ما هو مرسوم. quel son comment entends-tu شمن الصن نقول الصن بحال تقول واحد النطق كتسمعوه فيهم كاملين. مثلا هذا سي كرايون. هذه دونك نكتب لكم بعدا هنا كرايون متفقين. كرايون اوركيدي السميه ديال هاد الورده. هذا كلافيي. هذه كوالا باردون. وهذا اللي لابسه هاد السيده سي كوا سي ان ماسك. شنو هو لو سون اللي كيتعاود فيهم كاملين؟ هو لو سون ك. كرايون ك، اوركيدي ك، كلافيي ك، كوالا ك، ماسك ك، كاملين كيتعاود فيهم لو ميم سون. متفقين؟ J'observe et je découvre. Que veux-tu savoir? Comment utiliser l'imprimante? Applique ces consignes sous le contrôle d'un adulte. Donc نكملوا هادشي نقراو عاد نجاوبوا على les questions. Achète dans un kiosque des cartouches. بلاتي نعاود نشرح لكم. Que veux-tu savoir? شنو باغي تعرف؟ وهنا كاينه que. Comment utiliser l'imprimante? كيفاش نستعمل l'imprimante؟ شوفوا ما هنا comment، ولكن هذه كتكتب q وهذه كتكتب c. applique ces consignes طبق هذه التعليمات. دونك هاهي ك applique ces consignes عاوتاني sous le contrôle d'un adulte. طبق هذه التعليمات تحت مراقبة شخص بالغ. achète dans un kiosque شري من الكيوسك des cartouches d'encre ديك القرعات ديال المداد noir بيضين et des cartouches couleur بالالوان ك. place des feuilles blanches dans le bac. place correctement le document à photocopier ton dessin d'orchidée ou la cantine sur les koalas. Clique sur le bouton, cliquez le bouton marche arrêt, okay? Puis attends que la photocopie soit enfin prête. بتسنى باش تكون الفوتوكوبي prête مستعده. دونك هادو فحال التعليمات كيفاش تخدم لامبريمونط. خاص تشري المداد، تحط الوراق في ديك البلاصه ديالهم، تحط الدوكيمون اللي باغي يطبع، تكليكي على هذيك اللي كيكون فيها مارش اغي، ومن بعد تسنى ان الفوتوكوبي دير الدور ديالها. relève les mots où tu entends le son K dans la phrase C. في la phrase C place correctement. donc هاي الاولى correctement le document الثانيه document à photocopier ton dessin d'orchidée ou la cantine sur l'école. شفتوا هنا كتبتهم. encadre là où les graphies qui forment le son K. ندوروا على هذوك اللي كيكونوا لي فورم K. دونك هيا سي كو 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 كي كوم كو. que remarques-tu؟ شنو كنلاحظوا باللي وحدين فيهم سي، وحدين كيتكتبوا سي، وحدين كيتكتبوا ك، ولكن هاد السي معاياش سي افيك او ولا سي افيك او.
ولا سي افيك اش ومن بعد كاينه كا. فهمتوا؟ دونك كنلاحظوا باللي سي كتنطق كا من كتكون سي بلس او ولا او ولا اش، زائد عاود كا حتى هي من كتكون مع او كتقرا كو. صافي. connais-tu d'autres mots que le son K s'écrit avec CH؟ واش كتعرفوا كلمات اخرى اللي سي مع اش كتقرا ك؟ دونك مثلا مثال مثلا قريناه بزاف، تكنولوجي، كنقراو كنقول لا تكنولوجي، هاي سي مع اش وكتقرا ك، تكنولوجي مثلا. الا كتعرفوا كلمات اخرين تقدروا تستعملوهم. اوكي. دابا جو كونستروي لا ريغل، نصاوبوا القاعده ديالنا وركزوا معايا هنا. complète la règle avec les éléments suivants. sans شي حاجه من كتنطق كنقولوا ان sans. koala, graphie, classe, document, applique, écho. Donc il existe différents كاينين مختلف différents شنو différents classes du son K. le son دونك حيدنا هادي وهنا K s'écrit avec كيتكتب مع C devant A او U. C ملي كتكون قدامها A ولا قدامها O ولا قدامها U كتقرا K. مثال coloré, cartouche ولا document. هاي C حداها U. devant une consonne بحال مثلا encre ملي كيكون قدامها une consonne بحال R L etc. donc encre, croix ولا écho. صافي. سي اش هي الكلاس الثانيه. دونك هذه الكلاس الاولى، الكلاس الثانيه، الكلاس الثالثه، الرابعه. الكلاس الثانيه من كتكون سي اش وكتقرا كا بحال اوركستر، بحال كورال. متفقين؟ كوريج هنا ماشي ايكو انما كلاس، وهنايا ايكو. متفقين؟ هنايا تكون غرافي باردون، يعني اشكال ديال الكتابه ديال لو سون كا. لو سون كا سيكري افيك هنا دوكيومون، هنايا كلاس، هنايا ايكو. عاوتاني كا كتكتب مع اي كيمونو مثلا، كيمونو هو البدله اللي كيلبسوها في رياضه الكاراتيه. كانغورو حيوان اللي عنده الكريته كيخشي فيها ولدو تما كاينه، دونك كانغورو كيبقى ينقز. وشنو اخر؟ كوالا. متفقين؟ وعاوتاني كو مع او بحال مثلا كليك، بحال مثلا كيسيون، بحال مثلا ابليك. دونك لو سون كا peut aussi s'écrire avec la lettre Q. يقدر ايضا يتكتب avec la lettre Q بحال 5 ولا كوك. متفقين؟ دونك فوالا الخلاصه ديال هنا لو سون كا كيتكتب بزاف ديال الطرق، وبالاحرى 4 بالضبط اللي هما سي وسي اش وكا وكو مع او. هاد سي ماشي دائما كتقرا كا الا الا كانت قدامها ا ولا او ولا او، والا الا كانت قدامها اون كونسون بحال مثلا كلاس، انكر، كروا اكسيتيرا. متفقين؟ كلافيي مثلا. فوالا. وهنايا سي مع اش بعض المرات كتقرا كا حتى هي. متفقين؟ هادشي اللي كاين في لا فيديو ديال اليوم. نشوفكم في فيديو ما جاي ان شاء الله. خدموا صفحه 85 فيها دي زيكزارسيس كونسيرنون هاد لا لوسون اورتوغراف باش تزيدوا تفهموا ان شاء الله مزيان. دونك تهلاو لي فراسكم بزاف. السلام عليكم.